وينك خلاص. بني سكينة تمسكي جيدا، أخافنا عليك أن تقعي من الناقة. عما زينب، أنا لا أريد الجهاد، وأسأل والدي عن السلام. عما ولما ما كنت أنزل قال: بني سكينة سيدي على ركيعتي وقولي له إن أبي الحسين قتل عطشانا فاكتبوا عما حين عمي أبا الفضل العباس. قولي له لا نريد مال، نريد أمانة. بني سكينة عبدت أبا الفضل العباس على شعب المسرح بلا يديك. ورفعت يده زينب وهي على الأرض. أبي يا حسين لقد ضربوني. واقف طايف واحد وديتهم ايش وجه. لقد ضربوا عزيزا وقويا ولم يقتلوني. أريد أن أبتاح يا حسين. من الذي خطبت به الماضي؟ أبتاح. من الذي خطب وريدا؟ أبتاح يا حسين. حرك زايد حرك زايد حرك زايد. قبل هذا اليوم أحيا. ਇੱਥੇ ਹੀ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਬਣਾਈਏ ਇੱਥੇ على وين شيء قبالك وين الجمل؟ قبال الجمل. ها قبال تعال عبر هذا قبال المطي قبال الجمل. هاي وينك خلاص. بني سكينة تمسكي جيدا،